c'est toujours mieux, une équipe nationale, d'être présentable, d'avoir justement uniformité de présentation avec des tenues qui permettent justement de bien respecter ce qu'est une équipe nationale et ce qu'elle représente pour un pays. صحيح صحيح هكا قعدت فرحان بكم تفكير مصر حاجه بيها برشا ديجا عندكش فكره قداش الناس معناها جمهور مصر قداش بيشجع تونس نتصور ماشيين بحدودنا ماشيين ممكن معناتها مامنين بالامكانيات نتاعنا ان شاء الله عادي كان محترمه ان شاء الله نكونوا معناتها في المستوى أكثر واحد فيكم واهر حسب رأيك في الكوستيوم في الشعار في كل شيء من غير غرور الحمد لله نحن زويل ناكلوا في خبيزه هو اخويا الدولار خدام نحن دينار تونسي اخويا الدولار في مصر وفلوس اخويا الدولار والسعوديه ومصر وميس خويا ربي يزيد وربي يبقى عليه الستر